أهلا فيكم ببيت اللبناني. بحلقتنا بدنا نشوف كيف منفلفل الرز بأفضل وأسهل طريقة. أول شي خلينا نشوف شو المقادير اللي بنحتاجها. أنا هون محضرة كباية من الرز الحبة الطويلة، ملعقتين كبار من الشعيرية. طبعا الشعيرية هي شي اختياري، بس أغلبية الأوقات نحنا بنفلفل الرز مع الشعيرية. كمان رح نحتاج لملعقة صغيرة من الزيت النباتي، وملعقة صغيرة من الملح. هيدي هي المقادير المنعوزة لكباية الرز، وكل كباية رز بدها كبايتين مي، والمي بدها تكون بحرارة الغرفة. هيدي هي المقادير لكوب واحد من الرز، وانتو حسب الكمية اللي عم تستعملوها بتعدلوا هالمقادير. بس مبدئيا كل كباية رز حبة طويلة بدها كبايتين مي. وهلأ خلونا نشوف الطريقة. ببلش أول شي بطنجرة بدي أحط الزيت، وبدي أضيف عليهم ملعقتين الشعيرية. بقلب الشعيرية لحد ما تحمر، وبس تحمر الشعيرية بدي أضيف هلأ عليها كباية الرز. أكيد هون أنا بكون غسلت الرز كتير منيح وصفيته من المي. وهلأ بقلب الرز منيح لمدة دقيقة. من بعدها بضيف الملح وبرجع بقلبه مع الملح، وبضيف كمية المي اللي حضرناها. وهلأ بحرك الرز منيح، وبدي اتركه لحد ما يغلي على نار قوية. بس يغلي الرز بوطي النار وبسكر الطنجرة، وبدي اتركه هلأ 20 دقيقة على القد على نار واطية. ما بفتح الطنجرة إلا لتخلص 20 دقيقة. وهيدي هي أسهل وأنجح طريقة لنفلفل الرز. أبدا منا صعبة، بس هي فيها هالخطوات البسيطة. ومثل ما انكم شايفين طلع الرز مش مخبص على بعضه ولا مطبص، طلع عن جد كتير كتير بشهي وكتير طيب. جربوه بهالطريقة وعطول حينجح معكن. ونحنا بنقدم الرز يا مع يخنة يا مع كاسة لبن، وبيتقدم أكيد سخن. إن شاء الله تكونوا حبيتوا هالفيديو لليوم، وبشكر كل اللي حضروا الفيديو للأخير. إذا حبيتوا هذا الفيديو اعملوا لنا لايك وسبسكرايب، واتركوا لنا بالتعليق إذا عندكم أي اقتراحات لوصفات. وباي باي.